تموتوا بالضحك. المهم فاش سافرت، دابا نقولوا تقريبا فاش مشيت لكازا، قولوا شي شهر وشي حاجة ولا je sais pas، المهم بحال هكا. ايوا مهم هذاك الشهر normalement خليت السوارت ديال الدار مالين الدار، كل مرة كيطلو كيطلو كيطلو. je crois ما طلوش شي سيمانه بحال هكا، كان عندهم ما يدار، ما تمشيوش ليها. ما علينا. ايوا انا جيت كنجري، وصلت، قلت ندي مسك لماما ونمشي نطل انا vite fait على الدار ونبات مع ماما هذاك النهار، والغدي نمشي لداري. ما علينا. ايوا اختكم وصلت، انا نعيط على يوسف. يوسف هو اللي خدام معايا، وانا normalement خدام livreur، ولكن هو بحال شي دري زعما بحال خونا. المهم كما قلت لكم، يوسف وتلاقينا حدا الدار، بقى كنهبطوا في les valises، وانا كنقول لي اش هاد الريحة يوسف؟ ويلي راه ما يمكنش. قلت لي واش هاد الناس ساكنين ولا ما ساكنينش ولا شد؟ حلينا العماره، ريحه واحد الريحة راه لا اله الا الله. بقيت كنخاسم زعما، قلت واش هاد الناس عايشين؟ واش هاد الروايح؟ راه صحابني شي واحد خلات ماشي ميكا ديال الزبال ولا je sais pas. وزعما l'immeuble انا عارفه بان ما فيهش قوة العمارات، فهمتوا؟ يعني ما فيهش قوة الديور. l'appartement فيه شي اربعة ولا ما عرفتش سته، سته، voilà فيه سته. وبقيت كنخاسم ومشى هو سبقني دخل للدار. ايوا قلت لكم، يقول لي يوسف طلعي طلعي. قلت له، قال لي راه دارك هي اللي خانزه. قلت له كيفاش داري خانزه؟ انا قلت لي داري عارفه راسي مخليها نقية وبخرتها وما مخليش فيها الروينه كاع. ويقول لي طلعي. ما قدرتش نطلع. شوفوا ريحه الجيفه، ما كنتش شفتوا ريحه الجيفه؟ ريحه الجيفه. طلعت، اش غادي نلقى؟ تخيلوا معايا، غنلقى بان الضوء طاح. je crois كان شي circuit ولا je sais pas شنو، وانا عندي هذيك ديال الحمايه، donc بقى طايح، ما عاودش طلع. فاش ما طلعش، الثلاجه، الفريغو عامر، فيه اللحم، فيه الحوت، فيه الدجاج، فيه ما عرفت شنو فيه، ما عرفت شنو فيه، ما عرفت. المهم هو décongelé كامل وبدا كيخناز كيخناز كيخناز، دود وما عرفتش داكشي. واحد الريحة ما قدرتش نشوف داك المنظر، واحد الريحه. ايوا جوليا تشوف واحد الروينه، راه vraiment واحد الحاجة ما عمرني كنت كنتخيلها. وهبط واحد الجار ويقول لي راه كنا غادي نعيطوا للبوليس حيت صافي تسحبنا شي واحد ميت في هذيك الدار. وفعلا راه تسحب شي حد ميت في ديك الدار، ماشي normal. وعاد انا مهبطه كاع les rideaux باش زعما الشمس والغبره وداك الشيء، donc تخيلوا معايا. و heureusement بان البيوت كانوا مسدودين، الطواليتات كانوا مسدودين، ما فيهمش الريحه، الريحة كانت في الكوزينه. ايوا مسكين يوسف جا في طريقي مسكين، بقى معاوني، حيدنا داكشي، عيط على femme de ménage. اش غتحكوا واش غتصاوبوا؟ جميع les produits واش جبناه وجميع بقينا على روينه. حق امبارح وباقي شوية ديال الريحه. ما خليت ما درت، ما خليت ما درت. درت الحليب، درت الخل في الماء، درت بخرت الشيح، الخزامه، درت القرنفل والماء الزهر ودرتهم كيطبخوا، والشيح والخزامه حتى هما بقيت كدرتهم زعما كيطبخوا باش يطلقوا ديك الريحه. بخرت جميع الانواع ديال البخور، بخرت ورقة سيدنا موسى، ما خليت ما درت. وصافي كان اليوم قلت غنرجع للدار، الا داكشي كامل ما قضى فيه والو غادي نشوف شي société، je crois غيكونوا كيحيدوا بحال يا ربي السلامة دوك الدول اللي كيكون مثلا شي واحد مات فيهم وبقات فيها ديك الريحه، je crois كاين شي traitement كيديروا ولا شي حاجة بحال هكا.